محبوبة الجماهير، فتية هشيشه تذوب في الفم. اجيو نحضروها. غنحتاجو 250 غرام زبده، جوج الكؤوس سكر سنيده، قبصه ملح. غادي ندوب الزبده، كانت عندي باردة، sachet فانيلا. نخدم المكونات حتى يوليو pommade ونضيف 4 الحبات ديال البيض، وانا كنخدم جوج الكؤوس ديال الزيت، قشرة ديال حامضه، الدقيق ما بين كيلو 100 غرام 200 غرام على حساب نوعية الدقيق وحجم البيض، جوج sachets خميره الحلويات. نجمع الخليط ديالي على هذا الشكل ونبدا نشكلهم كرات. غنشكلهم انا صغارين لانني غادا نلصقهم. من بعد ما كملتهم كاملين غادا ندخلهم يطيبوا على نار مهيله باش ما تخطفش الحلوى ويجي اللون ديالها ذهبي. غنوجد هنا قرعه ديال ال confiture مع قرعه ديال الماء الزهر، نحطهم فوق النار يغليو مزيان. من بعد ما طابت الحلوى فغادا ندوزها في الخليط ديال ال confiture مع الماء الزهر ونلصق وحده مع وحده ونفندهم في ال confiture حتى نكملهم كاملين وتكون ريشبوند ديالنا واجدة، وبالصحه والراحة.